نلعب مع بعضنا. انا هلعب معاكي. عارفه عشان ايه؟ عشان انت حبيبك ايه؟ دوس على ايه؟ كان رقم 10 الوحش قبل ما نعرف الجنبي. ايه ده؟ نفس بيت؟ مين اللي نزلها؟ او ما همس كده. الاكل خلاص كده، ما تجيبيش تاني عشان فلوس. صح. هو بقى كده. يلا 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 ياكل. لا عشان هما جعانين وعايزين نعمل كل حاجة. انا عارف. انت بس انا عشان هما جعانين وعايزين نعمل كل حاجة. دي بتاعت البنات كل واحد لوحده. العيب ازاي بتاكل وكلهم بيعوا فجأة؟ استنى هاتي. استنى يا ادم، هو انت فاكرني مش عارف تلعب يا مصر؟ شايف ماما ما بتعرفش تلعب؟ لا ماما بتعرف تلعب وشاطرة. ده ماما بتعرف تلعب كل الالعاب. ايه ده؟ ولا ما بعرفش العب مصر؟ ما بتعرفي، هي شاطرة. ده انا شاطرة جدا. وده عيان، هروح نوديه للدكتور. يلا بقى نجيبها. ايه لا بقى ما تقفنيش بقى، اقف على جنب كده. ايه انا اكلت انت كمان. تمام. عصير. ماذا ماذا عصير؟ بس قبل ما اشرب عصير لما خلصت الاكل. خلصت الاكل يا ماما. بصي بقى الدبابة، الاكلات دي بصير بصير فوق. استنى استنى، ده في اكلات كتير. ده فريخ فريخ زليتو. ودي بحب دي شوكولاتة. شوكولاتة بقى بحب الشوكولاتة. كفاية بقى عشان فلوس ما تخلص. عشان بيبقى معانا ايه؟ انا كيكة. لا لا انا عصير. ما عصير ايه؟ عصير حطيتي البشر. عصير كده اصلا. بس يا ولد انتوا شبعتوا. كل حاجة. اي نو. انا ما شفت ان اللبس بتاعهم فيه لبس جديد. كسبنا. كنا فوشيت الالوان. لبس جديد. في لبس اهو. لبس. ده جديد. ده هناك كده. انا هحط ده هناك كده. لا لا ماما مش بيطلع لي. لا لا ده بتاع ده صاحبه.
دوري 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 ماما دوري البت دي على البت دي دوري يا ماما انا ولا انا ولا ادم الاول ماشي دور على نفسي انا نفسي على نفسي انا دور على نفسي انا نفسي دور يا عايزه تسكت انا نفسي عايزه اسكت لا فين في العاب تاني ولا هو ده بس لا عشان حب تأكيد ليه دورها ماما دورها وعنك تلعب انت العالم هو ايه يسعلك دوري دوري يا دول ادم استنى مستر بعد كده ايه استنى ده مش تلعب ده حبي ايه تستعب تلعب مش تلعب كده ايه يسعلك صح ده ده لو لازم تدوس عليهم عشان ده صعب محدش كسب مغضبانين مني مغضبانين مني ليه عارفه عشان ايه البتاع دي ضربتهم شوف البتاع دي وقعت الفلوس بتاعتي انا اهي